من ألذ التحليات اللي جربتها، التحلية الخطيرة بجوز الهند وال pistache بدون دقيق ابيض ولا نشا ولا flan، سهلة في التحضير والمذاق ما يمكنش. ففي واحد الكاسرونه كنفرغ نص لتر من الحليب، كنزيد عليه نص كاس من السكر، نص كاس من جوز الهند او الكوك، كاس لا روب من بودره crème pâtissière، ممكن تعوضوه غير بالنشا او مايزينا، وفي الاخير نص كاس من دقيق الفينو. كنخلط هاد المكونات مزيان. طبعا المكون الاساسي كنصحوا به الذوق هو الملح، انا غير نسيته. وكنحط الكاسرونه فوق النار حتى يتقال ويصبح بهذا القوام، وكنسم بكيس من الفانيلا، وكنفرغ الخليط في moule سواء مربع او لا دائري، وكنقاد ليه الوجه ديالو مزيان وكنحطو في الثلاجة حتى كيتماسك. ممكن تحطوه غير في المجمد باش تربحوا الوقت. وكنزين التحلية ديالي بجوز الهند وال pistache مهرمش، ممكن تزينوا باللوز او الفول السوداني، زينوا باللي عندكم. وفي الاخير كنقطعها مربعات وهكذا كنتحصل عليها بهذا الشكل الرائع. ما تخيلوش المذاق ديالها كيفاش داير. كنصحكم تجربوها لانها فعلا كتستحق التجربة، وكيف العادة تردوا عليا، وبالصحه والراحة.